الراس عامر والجيب خاوي، الدبلوم اللي ما يخدم نعلقو في داري. راح داك الزمان وناسو، وجات زمان وبفاسو، اللي تكلم بالحق نكسرولو دراسو. قلت تسليم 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 تسليم، احنا طالبين تسليم تسليم. بسم الله عليك وليدي علي، كنتي غير كتحلم، نوض غسل وجهك وفطر. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عرفتي الوالدة واحد الحلمة طيراتها مني خلعه، عرفتي؟ صافي صافي سكت ما تعاوداش ونوض فطر. اش مدايره؟ غير خبز واتاي كيف ديما. ما بقاش الزبدة ولا تقادات البارح ومبقى عندي باش نجيبها. اودي حنا كنفكروا غير كيفاش نكملوا الشهر بالخبز واتاي، اما كتشوفي شي ناس اخرين كيفكروا في اش من دولة يتعشاو واش من دولة يمشيو يتغداو. ايوا الحمد لله على كل حال وليدي، الحمد لله الحمد لله. هذاك الشيء اللي كاين الوالدة، حامدين شاكرين. واصلا انا فايق مقهوم ما فيه اللي ياكل. ايوا غير دوق. عرفتي غنخرج نقلب على شي خدمة عند شي حد ولا شي bricole، وفاش نكون جاي نجيب معايا الزبدة، ولا كانت شي حاجة خاصة للدار نجيبها معاه. ايوا سير وليدي اش بغيت ليك، سير الله يرضي عليك، الله يفتح لك بيبان الخير ويعطيك القبول ويسر ليك في شي خدمة تولي معلم ولا طبيب. وعلي علي جاجا صاحبي، فين كريم؟ صاف عليك؟ ça va وانت هاني مهني كتعرف تغني؟ اودي بقى ليا الغنى، نجمعو كلشي ونقولوا الحمد لله. مالك اخويا طاير عليك هاد الصباح؟ جلس عاود ليا. غي اسمح لي مزروب. فين مزروب؟ عندي ما يدار. تجلس اصاحبي انا نخلص عليك قهوة. الله يعزك. العربي واحد نص نص على حسابي. وعاود لي دابا مالك اش واقع لك؟ اخويا انت كتشوف حالتي فين وصلات. فين وصلات؟ انا ما خليت حتى حي صناعي، ما خليت حتى موقع ديال العمل، وتقول واش عيطوا لي لشي خدمة، وهاد الساعة الريال مبقى يدور في جيبي. ومالك معذب راسك اصاحبي؟ دير في حالي راه من تيك توك ودير لاباس. وعلمني كيفاش ال plan ديال تيك توك. ولا شوف لك اليوتيوب راه فيه الصرف كتار من تيك توك عشير. انت كتقول لي بحال هكا صاحبي، بحال غنلوح الفيديو ونولي ملعق بالذهب، راه خاصني الوظيفة صاحبي، داكشي اللي فيا كتزيدو عليه. ايوا مالك شوف لك ال centre راهم طالبين، راه كيبغيو اللغة واصلا كيخدموا غير البنات، صوتهم كيعجب ال client الصاد. عرفتي خاصك تجرب هاد القاتلة تنسيك في كاع المشاكل. تحيد عليا هادشي والله يعفو. وداكشي اللي كاين قلتو ليك ما بقى ليا والو. اودي كون غير تجيها شي موظفة تزوج نقابل لها الدار صافي، هادشي اللي بقى ليا، راني حادك. عرفتي بقيتي فيا والله. يلا معايا نضرب واحد ال bricole مع ال patron وتعاوني ندور معاك وكون في شكل. كتب شي طالب وقدمولي يقدر يلقى لك شي خدمة مفركسه. وزعما يقبل هاد ال patron، هاد ال patron هذا شي patron ظريف عندك؟ شوش عمرك شتي شي patron ظريف؟ ويلا تحرك. تا شكون هذاك اللي جيتي معاك؟ غير صاحبي جبتو معايا يعاونني وندور معاه، راه شي امور هادي عام ونص. اسمع سي صاحبي، ترى صاحبك هو جيبك. راه ولد دربنا وبقى فيا. اول دربكم؟ اول دربكم هو الطارو ديال الزبل. حاشاك السي ال patron حاشاك. اسمع اسمع اسمع، هذاك stock راه من عند فلان بن فلان، خاصك تعرف مع من كتعامل. انت جايب ليا واحد عمرو ما خدم، فين هي التجربة؟ غير كون هاني ال patron، حسب السلعة وصلات. ايوا يلا سير نعول عليك. الو نعم. الو سي فلان بن فلان. اهلا اهلا، كون هاني كون هاني كون هاني يا سيدي. صافي الامانة اليوم تكون وجدات. وتلقونا سلبي وخلاص، مال حنا مش مسالي اليوم، خلينا نكملوا هذا الشيء. انت كتشوف اخويا علي على تماره عندنا. تاش من تماره صاحبي؟ راه تماره هي الراحة والتشوميره اللي مشومره عام ونص صاحبي. تا غعطيني التماره والخلاص راه لكاتنا الراحة. غير كدوي يا صاحبي راك ما تقدرش تطول، تخدم شهر وتخرج. تا لا صاحبي انا باغي نخدم معاكم livreur ولا ديليفري، تا شوف لي شي بلاصة وكان فهمتي داكشي ديال الشي. ويلا نتحركوا دابا نوصلوا السلعة على خير ونشوف واش efficace. ويلا نديرو النية ونتحركو. عرفت يا خويا على هاد البلاد كلاوة، ما كاين غير حقرة وتعمار بجوج دريال. او دير هاد جوج دريال وما لقيناش اصاحبي. يا اخي barrage ديال البوليس مشكلة. علاش مشكلة؟ ياك pick-up ديال الشركة وبوراقها. غير سكت غير سكت. السلام عليكم، وراق السيارة الله يخليك. مزيان مزيان، تفضل. غنشوف معاك اللور شنو مطلعين. غير شي كراطن ديال الشركة الشيف. حل نشوف الله يخليك. راهم بال garantie الشيف والسلعة ديال الشركة، غيوقع لينا مشكل. حل نشوف، ما تعطلناش على خدمتنا صاحبي. اش هادشي؟ شنو هو هادشي؟ الملحة الملحة الشيف. انت كيفاش الملحة؟ واش حنا ما كنعرفوش خدمتنا؟ والله الشيف تا غير خدامين عند الشركة، شركة ال patron، وهادي السلعة ديال فلان بن فلان. حنا خدامين الشيف عند فلان بن فلان. فلان بن فلان؟ اييه اييه. الملحة الملحة، سير الله يسخر، طريق سلامة. كريم، هادشي راه هو اللي كيخرج على الشباب ومخليهم في الهاوية وكيهلك في صحتهم. واش كان في خبارك هادشي اش فيه؟ عالي بصافي يا صاحبي، نسى تمالك داير من حبة قبة. هادشي اللي كنديرو فيه راه مخصوش يدار كريم. وانت من الصباح وباغي تخدم، مالك دابا تندمني؟ باغي نخدم ولكن ماشي في الحرام. عالي كتجبدني دابا. الباندية كلهم خاصهم يطيروا. ولا صاحبي حيد البريكة، اش كدير؟ اش كدير؟ وحيد البريكة. ولا صاحبي العافية. ولا اش درتي؟ اش درتي؟ دير الخير ما يتراباس. خرجتي لي على خدمتي، خرجتي لي على مستقبلي. واش عرفتي معاه من حنا؟ راه مشينا فيها، راك انت مشيتي فيها. درت غير داكشي اللي كان خاصو يدار. لا زدتي فيها البليد. اش هادشي كريم؟ حيد السلاح كريم. واش نسيتي العشرة كريم؟ يامات كنا كنمشيو مجموعين المدرسة، يامات حابة ودينيفري، يامات كنا نلعبو play. انت السباب الحقير. نتمنى الى عجبتك الحلقة دير اعجاب واشتراك في القناة مع تفعيل الجرس باش يوصلك الجديد، وزيد حتى الانستغرام ووسائل التواصل الاجتماعي كنبارطاجي فيهم بوستات غتعجبكم بزاف ومختلفة على اللي في اليوتيوب. نشوفكم في الحلقة الجاية ان شاء الله. تهلاو.